أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف پیش تو وعدو زبرون طوان وقفا طوا عين زبرع با زبربا عبا شين زبرسا عبس وقفا عبس عين زبرع دال زبردا عدا لام زبلا عدل وقفا عدل عين زبرع لام زبرلا على قبض أذيق علق وقفا علق عين زبرع ميم زبرما عمى دال ذو دين حمد وقفا عمد عين ذير عين نون زبرنا عينا بعد زبربا عنبا وقفا عنبا